بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. بدنا نيجي احنا على الإبشتين بار فيروس. الإبشتين بار فيروس هذا فيروس من عائلة الهربس فيريلي، الفاميلي الهربس فيريدي، سب فاميلي جاما هربس فيروس، الجنس ليمفو كريبتو فيروس، وآخر إشي سبيشيز هيومن هربس فيروس نمبر 4. طبعا نتذكر إنه الجاما هربس فيريني ينتمي إليها أيضا الكابوسي ساركوما، لكن كابوسي ساركوما من الجنس رادينو فيروس. الاي بي في الناتشرال هوست تبعه هو الهيومن تروبيزم، يعني الخلايا المعرضة للإنفكشن هي البي ليمفوسايتس والإبيثيليال سيلز تبعت الأورال كافيتي. الليتنسي بتحصل بالبي ليمفوسايتس. هلا بنتذكر هون انه الاي بي في والكابوسي ساركوما اثنين بصيبوا البي سيلز والليتنسي تبعتهم بالبي سيلز. هلا السيلير ريسبتورز تبعت الابشتين بار فيروس هو سي دي 21. طبعا انتشار الهربس فيروس موجود وورلد وايد، او انتشار الاي بي في موجود وورلد وايد. طبعا طريقة انتشار الاي بي في بينتقل عن طريق الانفكتد سلايفا، يعني السلايفا التي تحتوي على هذا الفيروس، أو عن طريق الدايركت كونتاكت مع أوروفارنجيال سكريشن، يعني بلغم مثلا طالع لي من الأوروفارنكس. The young children are more prone to the risk of direct contact، لأنه يعني الأطفال الصغار معرضين أكثر إنهم ينتقل لهم by direct contact مع السكريشن، لأنه هذا المرض اللي بيسببه الاي بي في بنسميه كيسنج ديزيز. بنسميه الكيسنج ديزيز. هلا بالتالي الأطفال الصغار معرضين إنه أمهم أبوهم ينقل لهم هذا الشيء. هلا بالديفلوبينج كونتريز الانفكشن ممكن يحصل في بداية الحياة. أكثر من 90% من children by the age of 6 بيكونوا infected. اوكي. طيب هلا the inaberrant asymptomatic and symptomatic infectious mononucleosis. طبعا infectious mononucleosis هو المرض اللي بيسبب لي الاي بي في result in permanent immunity to the infection or to infectious mononucleosis. الاي بي في شوي غريب، بيختلف عن بقية الأمراض اللي بيسبب لي إياها الهربس فيروس. الإصابة بالإنفكشوس مونونيوكليوسيس لمرة يكفيك لأنه يصير عندك immunity. هلا معناها الجسم لما يهاجمه هذا الفيروس with or without symptoms the immune system response will develop. راح تسوي لي complete protection against reinfection. مش معناها انه الفيروس ما راح يسوي latency، لا، الفيروس راح يسوي latency، لكن any reactivation of this virus لن يؤدي الى ظهور اعراض، لا، فقط سيؤدي الى حصول shedding. تمام. حلو. هلا primary infection of EBV. هلا EBV بينتقل زي ما حكينا عن طريق السلايفا أو عن طريق الأوروفارنجيال سكريشنز، وببلش لي الانفكشن
or pharynx because EBV doesn't only infect B cells، لا كمان الابيثيليال cells. لا الفيرال ريبليكيشن بيحصل بالابيثيليال cells، البي lymphocytes of the pharynx salivary gland. هلا البي سيل الانفكتد هي اللي بتنقل لي الانفكشن من one oropharynx، من الاوروفارynx to the body. هلا في normal individuals، الاشخاص اللي ما بظهر عليهم المرض، معظم البي سيلز المصابة بفيروس راح يصير لها elimination، فقط كمية صغيرة جدا راح تطور لليستنسي. هلا ال EBV reactivation of EBV راح يحصل، لكن زي ما حكينا ما بيظهر أعراض، بصير المريض يطلع ال EBV مع السلايفا تبعته. كيف عرفنا هيك؟ لما سوينا الدراسة لقينا إنه المرضى اللي قاعد بصير معهم reactivation عادي بنلاقي إحنا ال DNA تبع ال EBV داخل السلايفا. هلا بعد حصول البرايمري انفكشن الاميون سيستم راح يتحكم لي بالسيمتومز، راح يحصل عندي كنترول على الفيروس شيدنج عن طريق السلايف. مهم جدا انه الري اكتيفيشن بالاي في في از سايلنت. مثلا مش زي الري اكتيفيشن تبع الفاريسيلا زوستر. نتذكر احنا الفاريسيلا زوستر كان لما يصير فيه اكتيفيشن يصير معي شينجلز. طبعا هذا الحكي الشرط تبعه انه المريض يكون عنده good immune system، يعني مريض عنده immune suppression راح يصير عندي EBV lymphoproliferative disease. هلا في الأشخاص الطبيعيين الإميون سيستم will control the symptoms but immune deficient individuals will have this problem. زي ما حكينا الإبيديميولوجي تبعت ال EBV أكثر من 90% من الأطفال في developing countries بكونوا سيروبوزيتيف، وفي developed countries 50%، أكثر من 50% من الناس الكبار بظهر عندهم infectious mononucleosis. هلا كل ما الواحد أخذ ال EBV earlier in life it will not cause any symptoms. إذن هاي نقطة كمان كتير مهمة. هلا pathogenicity of the virus the immune system بيلعب لي دور رئيسي جدا في تطوير السيمتومز، مش الفيروس، لا جهاز المناعة نفسه هو اللي بيسوي لك الانفكشس مونونيوكليوس. هلا الهايجينيك measures are taken into consideration the infection is symptomatic. حلو، يعني المرض راح يكون فيه له symptoms كل ما كان جهاز المناعة تبعي أحسن. since it will attack adults هيصير عندي kissing. هلا the symptoms that are caused by EBV راح يظهروا as infectious mononucleosis. أمراض أخرى بتسبب لي infectious mononucleosis هو الهربس سيمبلكس فيروس 2، سايتوميجالو فيروس، والكابوسي ساركوما، وهدول كمان sexually transmitted disease. طبعا ال EBV ما إله فاكسين، الوحيد من عائلة الهربس اللي إله فاكسين هو الفاريسيلا فيروس اللي بيسبب لي chicken pox.
تمام. هون الدكتور عم بعيد الاي بي في ريمين ليتنت وده صار له ري اكتيفيشن، بس الري اكتيفيشن تبعه معناها اعادة ظهور المريض بصير يقدر يسوي عدوى. الانفكشس مونونيوكليوسز تفاصيله فارنجايتس، فيفر، وليمفادينوباثي. حلو. هلا previously mentioned ones هدول بيحصلوا بسبب السيتوكاينز، عشان هيك حكينا تطوير الانفكشس مونونيوكليوسز يعتمد هل عندي جهاز مناعة جيد أو لا. أعراض أخرى CNS manifestations زي الفتيج، الهيدك، واللوس اوف ابيتايت، هدول كلهم صفات للانفكشس مونونيوكليوسز بس سنترالي جاية من النيرفس سيستم. respiratory system manifestations الكف، spleen enlargement، وهذا هو أكتر إشي بخوفني، لأنه مع حصول spleen enlargement أنا بخاف إنه يصير في عندي rupture. incubation period للانفكشس مونونيوكليوس من 4 إلى 6 أسابيع. البريفرال بلود في الانفكشس مونونيوكليوس بشوف أنا اليوكوسايتوسنس، لكن نوعية الخلايا بتكون تي سيلز، بكونوا atypical lymphocytes. كيف بدي أعمل diagnosis للإي بي في؟ هذا عن طريق CBC اللي هو عد كريات الدم البيضاء. هلا لما نسوي احنا blood test for someone we want to know if there is an increase in the number of white blood cells we need to compare his results with the normal range، وهاي معنى كلمة differential. بنشوف كيف شكل الخلايا مقارنة مع normal blood. الانفكشس مونونيوكليوسز عشان أشخصها بحتاج ألاقي atypical lymphocytes. atypical lymphocytes بيكونوا irregular cells irregular nucleus هذا الخلايا. The finding of atypical lymphocytes indicate the presence of infectious mononucleosis بشرط إنه يكون عدد أو نسبة الخلايا الاتيبيكال أكتر من 10% من الوايت blood cells. The B cells are attacked by EBV. The cellular arm of the immune system is activated. وهذا يفسر by the presence of atypical lymphocytes. أمراض أخرى الأعراض بسببها ال EBV الانفكشس مونونيوكليوسس، oral hairy leukoplakia، وهي non-malignant leukoplakia. بس ال EBV هذا أونكو فيروس، من أشهر الأورام اللي بسبب لي إياها ال EBV اللي هو البيركت ليمفوما، وهي عبارة عن ليمفوما بيحصل فيها سيميك chromosomal abnormality. هلا ال EBV was first oncovirus to be recognized. هلا development هذا الدكتور ركز عليه كتير. development of Burkitt lymphoma بال EBV infected individuals is inevitable، يعني حتمي، يعني لازم يصير. هل هاي الجملة صحيحة أم خاطئة؟ لا، هاي الجملة خاطئة مش بالضرورة أكيد. من الأورام اللي بيسبب لي إياها برضو ال EBV الهوجكنز ليمفوما، أنواع من الهوجكنز ليمفوما. تمام. تتميز البي ليمفوسايت ليمفوما اللي بتصير بسبب ال EBV بوجود خلايا خاصة اسمها ريد ستيرنبرغ سيلز. هاي مهمة. شو الريد ستيرنبرغ سيلز؟ هي خلايا هوجكنز ليمفوما موجودة في ال EBV
infected individuals. طيب هلا nasopharyngeal carcinoma the most common cancer originating in the nasopharynx، وهذا بيحصل برضو بسبب الاي بي في. هلا مع ذلك الاي بي في هو اول اونكو فيروس حصل، لكن هو مش very common انه يسبب لي كانسر. infectious mononucleosis laboratory diagnosis بشوف انا الهيتيروفايل انتي بودي. وجود الهيتيروفايل انتي بوديز كيف بفحصه؟ بفحص دم المريض مع الانتي سيرا، يعني الانتي بوديز اللي احنا ماخذينها من مكان اخر. اذا كان في عندي بوزيتيف رياكشن راح يصير في كلامبس، اذا نيجاتيف رياكشن ما راح يصير في تغير. هلا مشكلة هذا التست انه not specific او sensitive، يعني هيعتمد على الشغلتين، كمية الاي بي في انتيبوديز وهاي الكوانتيتي بتختلف. طبعا الاي بي في انتيبوديز هم الفي سي اي انتيبوديز، الاي اي، الام اي، والابنه. الفي سي اي فيرال كابسيد انتيجين، ايرلي انتيجين، ممبرين انتيجين، وابشتنبار نيوكلير انتيجين. هلا هدول الانتيبوديز لما يكونوا highly concentrated الاي جي ام is high، فبكون يعني يكون نوع الانتيبوديز اي جي ام بكون infection primary. اذا كان اي جي جي بكون ري اكتيفيشن، بس الري اكتيفيشن ما في symptoms برجع بكرر. هلا detection of EBV is equivocal. is important in equivocal cases. equivocal cases يعني احنا شبه متأكدين انه infectious mononucleosis، بس احنا مش شايفين المريض قاعد، يعني مش متأكدين بنسبة 100%. تمام. بهاي الحالة احنا بنحتاج الى اكتشاف الدي ان اي تبع الاي بي في داخل البلد عشان نطمن للتشخيص تبعنا. التريتمنت اوف infectious mononucleosis is supportive. شو يعني supportive؟ يعني بيحصل خلال الاكيوت supportive، بس نعطي المريض سوائل والى اخره. طيب هلا بنيجي احنا على السايتوميجالو فيروس وتصنيف الخلايا. اول اشي بده يكون، او تصنيف السايتوميجالو فيروس، اول اشي هيربس فيريلي، هاي العيلة الكبيرة، الفاميلي هيربس فيريدي، السب فاميلي بيتا هيربس فيريني، والجنس سايتوميجالو فيروس. اوكي. الناتشرال هوست هم الناس humans والمونكيز. طبعا التروبيزم تبع السايتوميجالو فيروس is very huge، very huge. ممكن يصيب لي اي نوع من انواع الخلايا. الليتنسي بدها تحصل داخل المايلويد سيلز. شو يعني مايلويد سيلز؟ يعني الخلايا اللي راح تعطيني ماكروفيجز، ار بي سيز والى اخره. هلا السيلولار ريسبتورز. السيلولار ريسبتورز هو الهيبران سلفيت. ترانسميشن ينتقل السايتوميجالو فيروس عن طريق اليورين والسلايفا، ينتقل كونجينيتالي لأنه من التورش، وينتقل سكشوالي. طبعا السايتوميجالو فيروس هو الموست كومون فيروس من التورش، يؤثر على 0.6% من كل المواليد. انت بتفكر انه هاي الرقم قليل، لكن هذا رقم كثير عالي. طيب السايتوميجالو فيروس بسبب لي مونونيوكليوسز لايك سيمبتومز، وهون ذكر للأمراض اللي بتسبب لي infectious أو الفيروسات بتسبب لي infectious mononucleosis like symptoms.
pneumonia, disseminated disease في ال untreated AIDS patients, gastroenteritis, retinitis are common problems بيحصلوا بالسايتوميجالوفيروس خصوصا بالإميونو كومبرومايز. الريتينايتس التهاب بالريتنا، التهاب بشبكية العين زي هاي الصورة. سايتوميجالوفيروس infection 10% من congenitally infected infants عندهم signs or symptoms عند الولادة، كلهم راح يصير عندهم mental retardation، microcephaly، developmental delay يعني تأخر في تطور الجنين. البيبي ما بتلاقيه انه مناسب لعمره. التريتمنت تبع الكونجنتال سايتوميجالوفيروس is nothing، لانه حتى لو اعطيته انت انتي فايرالز ما راح يستفيد منهم كتير. كيف بدي اشخص السايتوميجالوفيروس او كيف بدي اعالجه؟ طيب في شخص كبير بعطيه جان سايكلوفير، جان سايكلوفير. طب والهربس ايش كنا نعطيهم؟ اي سايكلوفير. سايتوميجالوفيروس عن طريق البي سي ار blood and urine are the most commonly treated و serology. بالسيرولوجي بشوف انا الاي جي ام antibodies عشان اشوف primary infection او اي جي اذا بدي يكون recurrent infection. تمام. هلا بنيجي احنا على الهيومن فيروسز 6 و 7، هدول بنسميهم روزيولا انفانتيوم. روزيولا لانه اسم هاي الفيروس روزيولا لانها بتسبب لي رعش لونه وردي. طب السايتوميجالوفيروس ليش بنسميها هذا الاسم؟ لانه شكل الخلية بصير او الاي عين البومة زائد inclusion bodies جوا النيوكليس. نرجع على الروزيولا انفانتيوم. المين manifestations تبعت الروزيولا هو رعش. تمام. هلا disease is exanthem سوبيتوم او روزيولا انفانتيوم او السكت ديزيز بنسميه. طبعا يسبب تو فيروسز، human herpes virus 7 و human herpes virus 6. لكن ال 6 is much more common انه يكون symptomatic. The special characteristic about the herpes virus is latency. هدول التو فيروسز الرياكتيفيشن تبعهم مش كتير واضح، فبالتالي كأنه ما عندهم مش latency، زيهم زي الاي بي في. التاكسونومي التصنيف تبعهم بدنا نقرأه ونحفظه. التروبيزم تي سيلز، بي سيلز، ناتشورال كيلرز، monocytes, macrophages, epithelial cells و neural cells. To be or not to be matter is that men are from Mars. شوفوا الأشياء اللي بالأسود الغامق هي زي بتحكي اختصار لأسماء الخلايا اللي مسويت لي تروبيزم. latency بال peripheral blood mononuclear cells. receptors 6 على CD46 و 7 على CD4 اللي بالتي سيلز. هلا 2 فيروسز فقط بيستخدموا هذا الريسبتور للدخول إلى الخلية اللي هم الهربس فيروس 6 والميزلز، بيستخدموا نفس الريسبتور اللي هو CD46. هاي مهمة. transmission عن طريق respiratory droplets. هلا هذا الفيروس is ubiquitous يعني يصيب all human beings in early childhood.
their manifestations are not that severe and the infection might be asymptomatic. هلا in the classical presentation الانفant develops sudden fever. هاي الفيفر تستمر من 3 إلى 4 أيام. في هاي المرحلة راح يصير معاه فبرايل في سيجرز البيبي، لأن الفيفر كتير كتير قوي. هلا بعد 3 إلى 4 أيام تبدأ الراش بالظهور على ترانكول فيز، بصير عندي الحرارة بتبدأ تقل. فالدكتور هو برتاح لما تبدأ الراش تظهر على البيبي. طبعا هذا الديزيز nearly always harmless. مشكلته الوحيدة اللي هي الأكيوت فبرايل إلنس، الحرارة اللي ارتفاع درجات الحرارة اللي بتصير مع البيبي. تمام. ها infectious mononucleosis اللي بيصير بالكبار بيشبه، أو الهربس فيروس 6 اللي بيصير مع الكبار بيشبه المونونيوكليوس. هلا الفيرست ديزيز وهدول كل مرض مش سمينا احنا السكت ديزيز روزيولا انفانتي. زمان كانوا مسمين الامراض اللي بتظهر فيها راش فيرست ديزيز، سكند ديزيز، ثيرد ديزيز. كل ديزيز ايش الفيروس اللي بيسبب. مثلا الحصبة الألمانية ثيرد ديزيز. فهمتوا؟ طبعا بدكم تحفظوها. هيك بنكون احنا خلصنا. أتمنى لكم التوفيق.